في أقصى الجنوب المغربي، حيث تمتد جهة كلميم ودنون كجسر بين الصحراء والجبل، تتشكل طبيعة فريدة تجمع الهدوء بالقسوة والماء بالندرة. في هذا المجال المفتوح وعلى مقربة من مدينة كلميم تقع قرية صغيرة تحمل في بساطتها عمق التاريخ وروح المكان، قرية فاصك. اليوم سنحلق بعدسة الدرون فوق هذه المنطقة لنكتشف حكاية قرية تعيش على إيقاع الطبيعة، وشلالا يظهر كمعجزة مائية، وعينا معدنية حارة تخفي أسرار الأرض. رحلة توثيقية بصرية تحكي عن الإنسان والماء والزمن. تقع فاصك في مجال طبيعي شبه جبلي، تحيط بها الهضاب والأودية التي لا تمتلئ بالماء إلا في مواسم المطر. القرية متواضعة في عمرانها، بيوت طينية متفرقة، طرق ترابية، ومساحات مفتوحة تعكس نمط عيش تقليدي حافظ على توازنه مع البيئة عبر أجيال. اعتمد سكان فاصك تاريخياً على الزراعة المعيشية وتربية الماشية، مستفيدين من مياه الأمطار والعيون الموسمية. هنا للحياة إيقاع بطيء، شروق الشمس فوق الجبال، حركة الناس البسيطة، وصوت الرياح الذي يرافق اليوميات. من السماء تكشف لقطات الدرون عن انسجام القرية مع محيطها. لا عمران يقطع الأفق، ولا إسمنت يطغى على الأرض. كل شيء يبدو وكأنه امتداد طبيعي للتضاريس، حيث حافظ الإنسان على علاقة احترام مع المكان. على مسافة غير بعيدة من فاصك يظهر مشهد مختلف تماماً، شلال رأس الماء، نقطة حياة وسط مجال شبه قاحل، تتدفق فيها المياه من أعالي الجبال خلال فترات معينة من السنة. هذا الشلال ليس مجرد منظر جمالي، بل عنصر توازن بيئي حقيقي. فالماء هنا يجذب الطيور، يروي النباتات، ويخلق نظاماً طبيعياً مصغراً في قلب الجنوب. في لقطات الدرون نرى خيوط الماء وهي تنحدر بين الصخور، تشق طريقها بهدوء وتترك أثرها على الأرض. مشهد يذكر بأن الجنوب المغربي ليس صحراء فقط، بل تنوع طبيعي غني يستحق الاكتشاف والحفاظ. غير بعيد عن الشلال وفي عمق الأرض تتفجر عين معدنية حارة يعرفها أهل المنطقة منذ زمن بعيد. مياهها تخرج دافئة محملة بالأملاح والمعادن، ويقصدها السكان للاستشفاء والاسترخاء، اعتماداً على المعرفة الشعبية المتوارثة. هذه العين تشكل شاهداً على النشاط الجيولوجي للمنطقة، وعلى العلاقة القديمة بين الإنسان والطبيعة، حيث كان العلاج ينبع من الأرض نفسها دون تجهيزات أو بنية سياحية. من الأعلى تبدو العين كنقطة صغيرة وسط فضاء واسع، لكنها تحمل قيمة كبيرة، قيمة الذاكرة والتقاليد والارتباط العميق بالمكان. بعد الماء سنعود إلى فاصك، إلى القرية التي تبدو بعد هذه الجولة الطبيعية أكثر وضوحاً في معناها. قرية صامدة تعيش في توازن مع محيطها، دون ضجيج ودون استعجال. الدرون يرصد تفاصيل الحياة اليومية، حقول صغيرة، طرق ترابية، بيوت متقاربة، وأفق مفتوح على الجبال. فاصك لم تمسها السياحة بعد، لكنها تحمل إمكانيات كبيرة للسياحة البيئية الهادئة، القائمة على احترام الطبيعة والإنسان. ومع ابتعاد عدسة الدرون تدريجياً عن فاصك يتضح المشهد كاملاً. قرية هادئة، شلال ينبض بالحياة، وعين حارة تخفي أسرار الأرض. ثلاثية طبيعية تحكي قصة الجنوب المغربي الحقيقي. هذه الرحلة الجوية ليست مجرد صور من السماء، بل دعوة لاكتشاف أماكن صامتة لكنها مليئة بالحياة والمعنى. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا دعمه بالإعجاب والاشتراك في القناة ومشاركته مع الأصدقاء والعائلة، لأن جمال المغرب لا يختصر في المدن الكبرى فقط، بل يولد أيضاً في القرى الصغيرة بين الجبل والماء. قبل أن تغادروا هذا الفيديو أود أن أشارككم معلومة مهمة. أكثر من 80% من المشاهدين الذين يشاهدون مقاطع القناة ليسوا مشتركين بعد. إذا أعجبكم هذا النوع من المحتوى أدعوكم بكل حب إلى الاشتراك في القناة ودعم هذا المشروع الذي يهدف إلى تغطية مدن وقرى المغرب من السماء، رحلة بعد رحلة ومدينة بعد أخرى. فهدفنا هو تقديم صورة جوية راقية وجميلة عن المغرب
بلد التنوع والجمال من شماله إلى جنوبه. دعمكم بالاشتراك والمشاركة هو سر الاستمرار والتطور، فكونوا جزءاً من هذه الرحلة الجميلة حول المغرب